السلام عليكم، تحياتي، مرحبا بكم. كنتواجدوا في بورمانة، هادي في الطابق الثاني، 131 متر. الصالون climatisé، الطاقة الشمسية، كلشي installé في السطح. عندها إطلالة لهنا de façade opposée، الرخام، les spots في السقف، خيوط، كلشي مركب تحت القبص. trois chambres، بيت les parents ب jacuzzi، بالحمام، بالكون تا هو الحمام. حمام كبير تبارك الله. مازال فيها واحد شوية ال finition. هذا جاكوزي، البلاكارات ديالو مركبين. هذا البيت، مشمشة. نشوفو البيت الثاني، 131 متر، كاين جوج حماحم. هذا الحمام الثاني، الحمام كلهم كبارين. هادي la cuisine équipée باللون اللي بغيتي. كاين الكحل، كاين ال marron، كاين الابيض. حتى هي عندها واحد البالكون كيطلل على ال façade الاخرى. كوزينه تبارك الله كبيره، الرخام في الارض. هانتوما مازال غيتركبوا les étagères هنايا باللوين اللي بغيتي. كاين البيت الثاني تا هو بالشريجمات ديالو كبارين، البيوت، بلاكار ديالو. هادي في الطابق الثاني، 131 متر. كاين البيت الثالث، وهذا كتشوفوا معايا الدار مشمشه. فيها 131 متر، الثمن 8000 درهم اخر ثمن. هانتوما الطابق الثاني، بورمانة، موقع رائع، قريب لجميع المرافق، finition ما تخممش، حسن ديال شونتكوس. تحياتي وما تنساوش الدعم والاشتراك. مرحبا بكم في قناتكم زينة ايمو.